واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا ديما لاباس وبصحه جيده. ومرحبا بكم في قناه لالتهم. واش غنقول لكم اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، مبروك عواشركم، دخل عليكم بالخير وبالصحه وباش ما تمنوتوا خواطركم يا ربي. اليوم غادا نديرو ان شاء الله مركز الحامض. وهذا المركز غادا نحتاجو. هنايا عندي كيلو ديال الحامض غسلته مزيان ونشفته، وعندي هنايا نص كيلو ديال السكر ديال القالب. هو كنديرو حتى بسكر حبيبات، ولكن السكر القالب كيجي رائع. مجربه بسكر حبيبات ومجربه بالقالب، وبديل القالب كيجي رائع. نبداو على بركه الله. غادي نحطو الحامض في الحكاكه بحال هادي اللي رقيقه. بسم الله. وغادي نحيدو غير داك لو زيت غير الفوق، غير داك الصفر الفوقاني، وما نحيدوش هاد البيض، لان هاد البيض هو اللي كيعطي المروره للحامض، المركز ديال الحامض. فهكا حكه ولا جوج وصافي. هانتوما بهذا الشكل هذا. ها هو لو زيت هنايا، والجلده كلها البيضه بقات هنايا الفوق. نبقاو غاديين بهذه الطريقه حتى نكملوا الحامض ديالنا كامل. بعد ما كملنا الحامض كاع حكينا في الزيت ديالو حيدناه، نخليوه هنايا على جنب، ونجيبو الحامض نقطعوه على جوج باش نعصروه كامل. بسم الله. نشوفوا داك الحامض اللي يكون عامر فيه الماء بزاف باش يعطينا العصير ديال الحامض. نعصروا الحامض ديالنا. بسم الله. غنجيب اناء غارق بحال هكا باش يهز ليا كلشي المكونات. غندير فيه السكر حجره، قطعه طريفات صغار بحال هكا. غنزيد عليه هذاك لو زيت ديال الحامض كامل، ونزيد العصير ديال الحامض كله. وغنحرك هذا الخليط. ونغطيه بلاستيك غذائي ونخليه. المهم الا درتو في الليل نخليه حتى الغد ليه في الصباح وهو يترقد، غادي يتعسل على البارد، يبقى داك السكر يذوب ويتعسل. ولا درتو مثلا بحال هكا في النهار
نخليه واحد 6 سوايع ماكسيموم، 6 ديال السوايع وهو يوجد ان شاء الله. ومره مره نبقى نحرك فيه. صافي نخليه هنا على درجه حراره المطبخ، نخليه غير هنايا ومره مره نبقى نحركو وصافي. غنشوفوا العصير ديالنا باش نصفيوه. انا راه خليته ليله كامله حتى دابا في الصباح عاد غادا نصفيه ان شاء الله. ها هو داك السكر كله داب وتختار لينا هذا المركز. غنصفيوه. وها هو المركز ديالنا ديال الحامض، يجي رائع وخاتر. ممكن نحتفظوا به، نديروه في علبه ديال بلاستيكيه ونديروه في المجمد. هو راه ما كيجمدش ما كيقصاحش، كيبقى مرخوف ويجبد الانسان منه القياس باش يصايب العصير ديالو اللي بغا. ودابا غادي نديروا العصائر الاخرين ديال الفواكه اللي قلت لكم عليهم. بسم الله. غناخذ قياس ديال كاس ديال المركز ديال العصير الحامض، قياس ديال كاس ديال المركز، وغادي نديرو هنايا في هذا الغباط الكبير، وغندير معاه 4 ديال الكيسان ديال الماء. بسم الله. بنفس الكاس اللي عبرت به المركز هو اللي غنعبر به الماء. هكا هو العصير ديالنا ديال الحامض. وها هو العصير ديالنا ديال الحامض كيجي رائع. ودابا غادي نديرو بالفواكه ان شاء الله. غنديرو الفريز ديالنا في هذا الخلاط الكهربائي، نطحنوا الفريز. بسم الله. بعد ما طحنا الفريز غادي نزيدو عليه العصير ديال الحامض. وها هو عصير ديال الفريز بالحامض كيجي رائع. دابا غادي نديرو الاجاز، وممكن نعوضوا الاجاز بالتفاح. غنزيدو العصير ديال الحامض، هو العصير ديالنا حامض بالاجاز، هو كيجي رائع. ودابا غادي نديرو الكيوي. غنطحنو وغنزيدو عليه العصير ديال الحامض. ها هو العصير ديال الكيوي مع الحامض. كيجي حتى هو رائع.
وها هو من مركز الحامض ديالنا درنا 3 ديال الانواع ديال العصائر مختلفه، وممكن العديد ديال الفواكه كل واحده حسب الذوق ديالو ديال الفاكهه اللي يبغي، بنان، الافوكا، التفاح، اي نوع ديال الفواكه كيجي كيتماشى معاه. وكاين هنايا الطبيعي وبالكيوي وبالفريز وبالاجاس. واش غنقول لكم، كيجي واعر وبالصحه والراحه ويستحق تجربه.